السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. خوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع الصحه هانيين؟ كلشي مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير كاملين يا ربي، فيما كنتو داخل الوطن خارج الوطن. نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما تتشاهدوا غنشارك معكم واحد الوصفه ديال الرواح زوينه وغزاله، يعني مزيانه الرواح، مزيانه القرجوطه هنايا، يعني كتسرح وكل شيء. هانتوما كما كتشاهدوا خوتي، عندي 2 ليمونات. انا غندير 2 ليمونات لقاش غنشرب انا وغنشرب مول الدار. على حسب اللي بغات تشرب، يعني غير بوحدها تقدر دير غير ليمونه وحده. وعندي الحامضه حتى هي غنعصر النص ديال الحامض، نص حامضه، نص حامضه اللي غنعصر، والليمونات غنعصرهم بجوج. وعندي هنايا خرقوم دقوق على اليد، وعندي هنايا سكنجبير، وعندي هذه غندير معلقه ديال العسل اللي عنده الحر يدير الحر، اللي ما عندوش يقضي اللي كان. المهم ديري العسل باش يعني في البلاصه غديري السنيده ديري معلقه العسل، راها مزيان الرواح. كتصبحي يعني تتصبحي شويه كتولي شويه من داك الرواح. ونطلب الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين كاملين، الناس مساكن كلشي مرض بهذا الرواح ومرض، والله يرحمنا بشويه ديال الشتاء يا ربي باش تحيد هذا المرض. ايوا نتوما غنشارك معكم دابا. غنعصرو غير في الغرفه البنات، وغنديرو في الكاسرونه. المهم راه غندير معكم الطريقه كامله. بسم الله. كيف كتشاهدوا، بالنسبه للزنجبيل والخرقوم ما غنديروش في الاول، غنديرو هذا حتى يطبخ، يعني يولي بحال السيرو. حتى نحيدو فوق النار، وعاد غنديرو سكنجبير والخرقوم والعسل. العسل كما قلت لكم اللي متوفر عنده العسل الحر راه من احسن يدير العسل الحر. ايوا بالنسبه بحالي انا دابا راه غندير غير العادي، ما عنديش الحر، غندير غير العسل العادي. المهم البنات راني مجرباه زوين، يعني حاجه بسيطه كاينه موجوده عندنا في الدار. بالنسبه للحامض، بالنسبه للبرتقال، بالنسبه للخرقوم، سكنجبير، اي وحده موجود عندها في الكوزينه. غير بالنسبه للعطريه تكون ديال اليد باش كتكون طري. باش نشوف بعدا كاين هاد 2 ليمونات واش غيعطيوني شي حاجه ولا لا. لا ما عطاونيش البنات واحد الكميه اللي بغيت راه غنزيد. وانتوما راه على حسب الاختيار لكم، اللي غدير غير نص كاس، اللي غدير. بسم الله. حامضه غندير غير نص حامضه. وصفه زوينه الغزال البنات، زوينه. للاسف سمحوا لي راني غلطت، وصفه غزاله وزوينه. هذاك الشيء اللي كنت غنقول، غزاله وزوينه. شوفوا البنات، انا درت هذاك الليمون باش نبقى نحركو حتى يطلع، حتى يبدا يطلع لينا بحال الا طلع الحليب. صافي غنطفيو عليه ونحطو شويه، عاد غنلوحو فيه هذاك السكنجبير والخرقوم. نتوما البنات دابا تيتباخ هذاك الليمون ديالنا. غنحيدو ليه هاد الكشكوشه اللي كتازل باش ما كتجيناش المروريه ديال الليمون والحامض. يطبخ حتى يكون بحال السيرو. هانتوما البنات من بعد ما حطيتوها هو دابا غنضيف فيه هاد السكنجبير والخرقوم. صافي غنخليه حتى نبغي ننعسو،
غنبغيو نعسو عاد نشربو ونعسو. دابا غنخليه حتى يبرد بما غنعس، وعاد ندير فيه كما قلت لكم العسل، وعاد غنشربو والله يجيب الشفاء كل واحد. نتوما البنات كما قلت لكم حتى نبغي نعس. انا عاد خاصني نخلطو مزيان باش يتخلط كامل. انا غنخوي ليا ونخوي للراجل شويه. الوصفه غزاله يا البنات، صافي هو العسل الصراحه خديت شويه غير من عند الوالده، ما عنديش. انا غندير ليه هو باش يشرب وغندير راسي. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، نتمنى يكون في حسن الظن ديالكم، الله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. غنخليكم دابا المتتبعين ديالنا، شكرا لكم، شكرا على المتتبعه ديالكم، زيدوا جاهدوا معايا شويه. الله يرحم الوالدين من فضلكم وليس امرا. الله يسهل اموركم وبسلامه عليكم.